السلام عليكم. عندي هذا الباور ماستر ترانك، فحصته لقيت بس هذا المكثف الكبير منفوخ، فبدلته وفحصت ماكو أي مشكلة فشغلته. أول شي المكثفات الجوا كلهن نفخت وقامت تدخن، وراه النوب هسه مثل ما تشوفون جاي أشغل بيه أشوف المشكلة وين يعني بالضبط. فربطته مرة ثانية وصارت هاي المشكلة، فلقيت ترانزستور هو المشكلة. شوفوا مثل ما تشوفون هسه انفجر الترانزستور هسه. فراح اشوف المكثف الرئيسي راح افتحه وراح اشوف يعني هو السبب لو اكو شي ثاني، بس انا متأكد انه هو السبب لان كانت الفولتيات يعني بيها مشكلة، فمكثفات الجو كلها منفوخة، يعني كل ما ابدلها تنفخ وسوي مشكلة جديدة. فمثل ما تشوفون هنا انا اشوف الترانزستور شلون بيه فطر صاير وطاق. شوف يعني هو كان سبب المشكلة كلها مخرب الباور. ف هذا جاي اسوي ضائع وانت اشوفكم مثل ما تشوفون ترانزستور شلون بجور. لو الترانزستور هنا ما لي اسم حتى قلت استبدله، ما عرفت اسم. بعد المكثفات شلون منفوخة، يعني هاي مشكلة كل الترانزستور كانت فولتيات عالية فمتحمل المكثفات تنتفخ. يعني حتى شوف الدايودات هذني عبالي بيهن مشكلة، يعني هم استبدلت الاثنين تقريبا، شكيت بين انه بين مشكلة طلع ما بين مشكلة.